السلام عليكم. غادي نديرو التصحيح ديال l'examen de fin de module régional ديال 2019 في الموديول ديال système automatisé contrôlé par automate programmable. اللي بغا يحاول مع هاد الامتحان هذا يخدمو قبل ما يشوف التصحيح، وغادي تلقاو واحد اللين من تيليشارجيوه يعني في الديسكريبسيون ديال الفيديو. تيليشارجيو PDF وتخدمو عليه عاد تشوفو التصحيح الا بغيتو. دونك هنايا عطينا اون ماشين سبيسيال دوزيناج. دونك هاد لا ماشين هادي كدير دي زوبيراسيون دوزيناج، نشوفو كيفاش كتخدم. دونك لي فيغان A d'alésage, F de fraisage et S de serrage sont des vérins double effet commandés par des distributeurs bistables. Le vérin E d'éjection est un vérin double effet commandé par un distributeur monostable. هنايا خصنا نردو البال لهاد القضية ديال مونوستابل و بيستابل. دونك فاش يقولك مونوستابل هادشي راه قلناه بزاف د المرات، كيعني ان الفيغان عندو اكسيون وحدة. دونك كان ممكن نبروغرامي ليه اكسيون وحدة، هي مثلا لاكسيون ديال ان الفيغان يخرج ياك. اون فوا كنحيد هاديك لاكسيون الفيغان تيرجع بوحدو سو ليفي ديال ان غوسور ولا شي حاجة بحال هاد الشكل. وفاش كتسمع بيستابل يعني راه كيخصني نبروغرامي لي دوز اكسيون، بغيتي يخرج كتقول ليه يخرج اون اكسيون باش كيخرج و اون اوتر اكسيون باش كيدخل. دونك هنا لي فيغان كاملين دي فيغان ا دوبل افي يقدروا يخرجوا ويدخلوا، ولكن لي ديستريبيوتور اللي كيتحكموا فيهم يلاه بالنسبه ل A و F و S اللي عندي دي ديستريبيوتور بيستابل اللي يعني غندير لهم جوج لي زاكسيون، وبالنسبه ل E راه غير ديستريبيوتور مونوستابل يعني غادي programmer fait une seule action. Chaque vérin est équipé de deux capteurs pour contrôler le mouvement de sortie ou de rentrée. A, A0 et A1, F, F0 et F1, S, S0 et S1, E, E0 et E1. On place manuellement la pièce à usiner, un capteur P détecte la présence, c'est-à-dire la présence de la pièce. اذا هنايا راه كل فيغان راه عنده جوج ديال لي كابتور باش كنعرفوا واش داخل ولا خارج. دونك زيرو راه داخل، واحد راه خارج، بالنسبه ليهم مربعه بهم. وعندي عاوتاني داك لو كابتور بي تيقول لي واش لا بيس كاينه، لا بيس اللي غنديروا ليها لوزيناج واش كاينه ولا ما كايناش. شوفوا دابا الفونكسيونمون. Si on appuie sur le bouton de départ cycle quand les têtes d'usinage sont en position arrière, que les vérins d'éjection et de serrage sont reculés et qu'une pièce est présente, le système serre la pièce. Donc, هادو هما les conditions initiales. Les conditions initiales خاصك نورك على le bouton départ cycle و les vérins بربعة بهم يكونوا en position reculée، يكونوا راجعين للور. نزيد على هادشي لا بيس خاصها تكون بريزونت. ملي كتجمعوا هاد الشروط كندوزو للمرحله الاولى اش كيدير فيها لو سيستيم، كيدير il serre la pièce. دونك لو فيران ديال السيراج كي serre la pièce ديال لاكسيون الاولى اللي كتوقع. من بعد اون فوا لا بيس سيري عندي ان كابتور تيقول لي لا بيس راه سيري، هو تنعني الفيران خرج ديال السيراج، خرج il est en position يعني sorti. On effectue alors simultanément les deux usinages. هنايا ردوا البال كاين خطأ في الامتحان. هاد الخطأ انا صلحته هنايا، ولكن الا رجعتو للنسخة ديال الامتحان يعني داك الورقة اللي تعطات في هاد الامتحان تلقاو هاد المشكل الصغير. دونك الخطأ هو دار واحد اونطري من بعد الكلمة ديال لو لاماج. دونك هنايا شنو هما هاد لي دو يوزيناج اللي كيوقعو في نفس الوقت، هما لو فريزاج اي لو لاماج، جوج د الحاجات كيوقعو في نفس الوقت. اشنا هو لو فريزاج؟ لو فريزاج هو شنو هو؟ La fraise avance en vitesse lente puis recule en vitesse rapide. دونك عندي فيها الا بغينا نقولو جوج ديال المراحل. يعني الفيغان اللي فيه لا فريز الفيغان اف كيخرج اون فيتيس لونت حتى كيوصل لا بوزيسيون سورتي كنعرفوها بالكابتور اف 1، ومن بعد اون فوا كيخرج كيرجع اون فيتيس رابيد لا بوزيسيون غونطري اللي كنعرفوها بالكابتور اف 0. هذا هو الفريزاج. دونك هادي
هادشي هذا كيوقع في نفس الوقت سيمولطانيمون مع لو لاماج. اشنا هو لو لاماج؟ هما هادوك الحوايج اللي جايين من بعد، هو راه دارهم بحال قلتي دي زيتاب اللي غيجيو من بعد. نو الصحيح هو ان اللاماج هو هذاك الشيء اللي غادي نقول دابا. لو غران d'alésage avance en vitesse lente، يعني الفيغان A كيخرج en vitesse lente. Une fois le vérin sorti كيبقى en position sortie لمدة ثانية وحدة ياك، ومن بعد كيرجع لبلاصتو en vitesse rapide. دونك لو فريزاج اللي هو راه قلنا شنو هو، ولو لاماج اللي هو هادشي هذا اللي ذكرت دابا، ثلاثة ديال المراحل كيوقعوا في نفس الوقت. فوالا. Après cela, la pièce est desserrée puis éjectée par le vérin E. دونك هادي هي آخر مرحلة. le vérin E كيرجع لبلاصتو، la pièce est desserrée، وممكن نعاودو ديك الساعة الغرافسات. Remarque, pour des raisons de simplicité, on ne tiendra pas compte du fonctionnement des moteurs de broche d'usinage. Donc les actions اللي فيهم الموتور ديال لا فريزوز اللي غيبدا يدور، وديال داك اللي كيدير لاليزاج اللي كيدور. دونك هادوك لي موتور ما غاديش نحسبوهم كوم دي زاكسيون. دونك pour des raisons de simplicité باش نبسطو هادشي هذا. Première question, à partir des éléments ci-dessus, tracez le graphe 7 niveau 2. Voilà, هذا هو الجراف 7. دونك هنايا شنو درنا؟ كنبداو في ليتاب 0. دونك هنايا لي كونديسيون انيسيال خاص يكونوا لي فيغان كاملين اون بوزيسيون ريكولي، غتلقاو تما اف 0 او 0 ا 0 اس 0. la pièce présente, donc le capteur P, ou le départ cycle. Donc il faut qu'il y ait les conditions. Le vérin ديال le serrage il sort, donc كيخرج S+. كنعرفوه خرج بالكابتور S1. نو دابا ولا في بوزيسيون سورتي، وهنا كيبداو دوك لي دوز اوبيراسيون اللي قلنا اون ميم طون. على اليسار عندكم الفريزاج. دونك الفريزاج شنو فيه؟ كيخرج الفيغان F، دونك F+، حتى كيوصل ل F1. من بعد F- تيرجع لبلاصتو F- حتى كيضرب في F0. وكنوصلو ليطاب 4 مفيها والو، اون ايطاب داتونت. في نفس الوقت في جهة أخرى الفيغان A كيخرج، دونك A+، حتى كيوصل ل A1. كيجلس في ليطاب 6 ما كيدير والو لمدة ثانية وحدة، اون سكوند. من بعد كيرجع A- حتى كيوصل لا بوزيسيون ريكولي اللي هي A0. هنا كنوصل ليطاب في نفس الوقت، كنوصل ل4 و8. با فورسيمون في نفس الوقت، ولكن كان وصلت مثلا لوحده فيهم، ما عرفناش شكون اللي غيسبق، وكنبقى نتسنى اون فوا غنوصل للاخرى الثانيه. مثلا نفترض وصلنا للربعه هي الاولى، ما يمكنلياش ندوز للتسعود، كنتسنى انني تاكتيفا لي ليطاب 8. مع كتاكتيفا ما كاينه حتى شي كونديسيون موراها، داير تما كوم كونديسيون داير تساوي 1. يعني مع كيتاكتيفاو لي زيتاب بجوج اوتوماتيكمون كندوز للتسعود. دونك هنايا هادي اون فاصون باش نديرو باش يتنتهيو هاد لي دو زيتاب، لان ما عرفناش شكون اللي غيسالي الاول. ما عندناش اون كونديسيون اللي نقدر نجمعهم بها بجوج مستقلين هما. داكشي علاش درنا هاد الطريقه هادي. اون فوا كتاكتيفا وحده فيهم، يا 4 يا 8، كنبقاو نتسناو يعني الاخرى. اون فوا كتوصل عندي تمايا تساوي 1، دائما كدوز مع كيوصلوا بجوج كندوزو لتسعود. في ليطاب 9 اش كندير اون ديسير لا بياس كما قلنا، دونك اس- تيخرج الفيغان حتى كيوصل اس 0. من بعد اون ايجيكت لا بياس، دونك او بلس يدير لي ليجيكت ايجيكتي لا بياس. دونك هذا ما تنساوش راه عنده اكسيون وحده ديال انه كيخرج. اون فوا كيوصل او 1 كنعرف لا بياس راه ايجيكتا، ما تنعاودش نبروغرامي هاد لاكسيون في ليطاب 11، وراه كيرجع لبلاصتو لراسو. كنعرفوها ب او 0، وديك الساعه ممكن نعاود الجراف سيت ديالي من الاول، يتعاود ان اوتر سيكل. Question 2. Établir le schéma du circuit de puissance des actionneurs et préactionneurs en prévoyant le réglage de la vitesse entrée-sortie des vérins. دونك هنا باش نجاوبو على هاد السؤال هذا، دونك هنايا عندو علاقة داكشي اللي قريتو ديال ليدروليك اكسيتيرا. دونك هذا هو لو شيما دو بويسونس اللي بغينا نقولو بالنسبة لهاد القضية اللي قالك en prévoyant le réglage de la vitesse. Donc les vérins اللي فيهم la vitesse lente ou rapide هما les vérins A ou F.
وغتلقاو تمايا بالنسبة لو فيغان راه دايرين واحد لو ليميتور دو فيتيس في لونطري وفي لا سورتي. دونك هادشي هذا يعني نتوما راكم قريتو الموديول ديال ليدروليك راه غادي تعرفوا هادشي هذا مزيان. دونك هادشي اللي درنا دونك راه تلاحظوا ان لي فيغان كاملين عندهم دي ديستريبيوتور بيستابل ما عدا لو فيغان او اللي عنده ان ديستريبيوتور مونوستابل. دونك فوالا هذا هو اللي بغينا نقولو الجواب ديال هاد السؤال هذا. Question 3. Donnez un schéma de câblage des entrées-sorties sur module de votre automate. دونك هنايا بالنسبة لهاد السؤال يعني مسألة بسيطة بزاف. كل اونطري كتلصقها في لادغيس اللي غتعطيها من بعد في لا طابل دو منيمونيك فاش كنديرو لافيكتاسيون ديال لي زادغيس ديال لي زونطري و لي سورتي. مثلا افترضوا مثلا شي اونطري مثلا درتيها عطيتيها لادغيس E0.0. دونك فاش غادي تجاوب على هاد السؤال هذا خصك تبرونشيها في لونطري اللي عندها لادغيس 0. دونك انا نشوفو هنايا. دونك بالنسبة لي زونطري عندي 10 ديال لي زونطري. دونك غادي نحتاج دو مودول هنايا ديال لي زونطري لان كيما شفنا بالنسبة لداك لوطومات سيماتيك 300 ديال سيمانس اللي كنخدمو به. كل مودول كيعطيك 8 د لي زونطري صافي. يعني عمرنا المودول الاول ودزنا للمودول الثاني. وبالنسبه من بعد غادي يعطيوني سؤال غادي يقول لك عطي لو طابلو دي زافيكتاسيون اللي هو ديك لا طابل دو منيمونيك اللي كتعطي كل اونطري فيها لادريس ديالها. غادي نرد البال انني ندير هاد لي زادريس اللي رسمت هنايا بحال دابا دي بارسيكل فين درتو في المودول لوكتي زيرو يعني المودول اللي فيه مثلا او زيرو بوان زيرو درتو في لونطري زيرو ديال المودول زيرو. عاوتاني الكابتور بي ديال لا بييس درتو في واحد لونطري واحد ديال لوكتي زيرو يعني غادي نعطيه كوم ادريس او زيرو بوان ان ايتترا الى اخره. غادي نشوفوهم من بعد في لا كيسيون ديال لي زادريس. ملاحظة أخرى هو أن هاد لي زونطري عندي هاد لي كابتور و لي بوطون بوسوار ايتترا. دونك كيخصني بحال قلتي نسد الدارة ديالي لو سيركوي خصو يتسد. دونك هنا كتشوفوا انني كلهم مبرونشيهم مع 24 فولت وكل واحد تمايا راه داخل لادريس ديالو. دونك فاش كتورك عليه راه كيعطي داك لو سينيال ديال 24 فولت كيدخل لديك لونطري. بالنسبه لي سورتي لا ميم شوز. هنايا راه عندي غير 7 ديال لي زاكسيون يعني لي زاكسيونور غير 7 نحتاج غير مودول واحد. دونك هنايا غتلقاو لي فيغان كاملين مبرونشين مع واحد الجهه. دونك هنا درنا ترانسفورماتور اللي كيترانسفورمي من 220 ل 24. واحد الجهه كنلصقها في الكومان يعني واحد لا سورتي كومون اللي كتعطي يعني لي برياكسيونور اللي كاينين لداخل في لوطومات كاملين كتلقاهم مبرونشين معاها. ومن الجهه الاخرى كتبرونشي لي زاكسيونور ديالك. دونك جهه راه برونشيتها كاملين مثلا افترضوا برونشي انا مع 24 من الجهه فيها 24 فولت والجهه الاخرى راه كيتحكم فيها لوطومات. دونك مثلا ا بلس مثلا فين لصقتها غتلقاوني لصقتها في لادغيس زيرو يعني مثلا ا زيرو زيرو نعطيوها لادغيس ا زيرو زيرو. دونك ملي غادي لوطومات يبغي يعطيها لوغد غير يسد داك القطع التيار الصغير اللي كاين لداخل وغادي يسد الدارة. دونك غدوز ليها 24 فولت وغادي الفيغان غادي يخرج. لا ميم شوز بالنسبه للاخرين. دونك كما قلنا راه كيخصني نحترم هاد لي زادغيس فاش نبغي نجاوب على السؤال اللي جاي من بعد. Question 4. Tracez un tableau en affectant à chaque entrée ou sortie une adresse de votre choix. دونك كما قلنا هذا هو لا طابل دو منيمونيك. هادوك لي زادريس اللي كنت درت دابا فاش رسمت لو كابلاج هما نيت اللي غادي ندير في الطابلو. Dernière question. Donnez le programme correspondant au cahier des charges avec un langage adapté à votre automate. دونك هنايا بالنسبة لا بروغراماسيون مكاينش شي حاجة اللي ما شفناهاش. دونك أول حاجة كنبداو دائما l'initialisation. دونك هاديك لا لين اللي كتعاود دائما. من بعد عندي ليفولوسيون ديال الجراف سيت. دونك هنا اللي غتردوا ليه البال هو فاش توصلوا ليطاب واحد.
دونك راه من بعد راه غادي يشعل ليا 2 و5 en même temps. دونك عندي 7 ديال ليطاب 2 وديال ليطاب 5 و reset ديال ليطاب 1. دونك هنايا ونفس الشيء فاش غادي يتسالى يعني فاش غادي يبغي يدير لا convergence en A. دونك هاديك الواحد يعني ما تساوي واحد راه ما عندي حتى شي كونديسيون تما. دونك il suffit انه يوصل ليطاب 4 دونك M4.0 et en même temps يوصل ليطاب 8 M8.0. دونك هنايا اون فوا يوصل ليهم بجوج راه غادي يطفي ليطاب 4 و ليطاب 8 غيطفيهم بجوج ويشعل ليطاب اللي من بعد منهم. لا طومبوريزاسيون عندي تما فاش كنوصل ليطاب 6 راه كتلونسا الطومبوريزاتور اون فوا كتسال هاديك 1 سكوند كيدوز ليطاب 7 ومن بعد كندير لي زاكسيون ديالي. دونك انا ما عنديش حتى شي اكسيون ما كتعاود. دونك كتلقاو كل اكسيون راه كاينه في ليطاب ديالها.